أنا حلومة، بنت عيلة تونسية متواضعة. بابا أستاذ في تتليف حكاية أمي، وأمي محترفة في تخريج الكلمة من بابا والتصدي لي بالإجابة اللازمة. مماتي لوذن تسمع والعينين مغمضة والفم ديما يتمتم. منجية وحبيبة وحليمة وبية وفتحية، جيراننا وحبابنا من سنين سنين، نسنسنا ونسنسوا علينا ونحبوا لبعضنا كيما نحبوا لينا. منجية عرست لبنتها صفية، حبيبة خذت لبناتها الزوز وتهنات، حليمة وكنينها العشرة، وبنت بية ودعت العزوبية، وفتحية وبنتها المجدية خطبوها وعرست وطلقت وعاودت خذات وطلاقها ولا حكاية منسية. هذه عيلتي وهذه حومتي وحكايتهم. أما حكايتي بديت من نهار التخرج متاعي، خذيت شهادتي وتخرجت، وإشيا ذبانة ما فما في الدنيا كان أنا. نهار 2 3 نلقى روحي أنا راسي راس الذبانة. أنا حلومة، تابعوا يومياتي وعيشوها معايا.